كيف قطعي لتناول الخبز كان أصعب بكثير من قطعي لتناول السكر. حاب تتعرف على هذا الموضوع؟ شاهد الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم خلينا نتحدث عن موضوع مهم من ضمن برنامجي وتحدي قطع خسارة 15 كيلوغرام لغاية عيد الأضحى المبارك. في بداية هذا التحدي قطعت تناول الخبز نهائيا. خلينا نتعرف على ليش الخبز له دور كبير مهم في حياتنا، وما هي الآثار التي يمكن أن تتعرض لها عند قطع الخبز بشكل نهائي، وما الحلول لهذه الفترة الزمنية الصعبة. طبعا قبل ما نبدأ بهذا الموضوع حبيت أذكركم إخواني الكرام أنه في الحلقات القادمة سوف أتحدث عن مواضيع مهمة جدا تخص مشكلتنا لخسارة الوزن وحرق الدهون، وهي أنه موضوع الحرمان وتجويع النفس وحرمان نفسك من منتجات كثيرة. سوف أخصص هذه الحلقة تتابعوها. ثاني شيء نتكلم عن الأكل في منتصف الليل أو في المساء المتأخر. ناس كثيرة تكتب لي دكتور أنا ما أقدر ما أكل بالليل. يوجد حل لهذه المشكلة. وأيضا نتكلم عن أثر النوم وعادات وطرق نعملها قبل فترة النوم تساعدنا على خسارة الوزن وحرق الدهون. أول شيء إحنا شعوب متعودة على أكل الخبز وبكميات كبيرة، ولنا علاقة تاريخية مع الخبز. حتى دراسات جديدة تقول إنه الخبز اكتشف في بلاد الشام وتحديدا في حدود المملكة الأردنية الهاشمية في الوقت الحالي. طبعا هذا يلعب دور كبير لأنه علاقتنا تكون وطيدة مع الخبز ومترسخة وتلعب دور حتى في عقلنا الباطن. أول شيء. ثاني شيء عندنا عادات غذائية كثيرة متعلقة بالخبز. يعني أكلاتنا كثير من الأكلات إحنا نتعود نأكل الخبز ونقسم الخبز ونغمس ونأكل مأكولات كثيرة، وهذا ينطي أيضا زيادة في تناول كميات من الخبز. ما هي الآثار التي أنا شعرت بها في أول يوم من قطع لتناول الخبز؟ في فترة الصباح حسيت ببعض التوتر، كأنه ناقصني شيء، لأن أنا متعود في فترة الصباح أتناول الخبز في فترة الفطور. لأن مثل ما تعرفوا متابعين اللي متابع الحلقة أو عفوا القناة، إنه أنا بدأت بقطع تناول الخبز بشكل تدريجي، ففي المساء أنا ما أتناول خبز، لكن في فترة الصباح ولغاية المساء. فطبعا في بداية اليوم بداية الفطور أنا ما تناولت الخبز وشعرت بشيء من التوتر، لأن ناقصني شيء بوجبتي الغذائية. وطبعا هذا زاد في فترة الظهيرة. حسيت ببعض العصبية، أنا صرت متوتر وعندي حالة من العصبية طبعا. ولكن التزمت أنا، لأن أنا قبلت هذا التحدي وحاول أساعد نفسي وأساعد الآخرين في هذا البرنامج وهذه القناة. ولكن للأسف بعد العصر حسيت كأنه عندك فقدان للطاقة وفقدان خمول. في فترة المساء تشعر بالخمول والحزن حتى. ما أقول إنه صار عندك كآبة، لا، ولكن شيء من الحزن. طبعا هذا الشيء أنا تحملته، وهذا مو من أصعب الأشياء. إن شاء الله تكون هاي أكبر مشاكل عندنا في حياتنا، ولكن أنا قاسمك معها الشعور اللي ممكن أنت تمر به أثناء تجربتك لقطع تناول الخبز نهائيا. أول يوم مر بسلام وعديناها، ولكن في اليوم الثاني صباح اليوم الثاني حسيت بنشاط كبير وبإحساس جميل جدا. يجوز هو الحالة النفسية أيضا إنه شجعت نفسي، ولكن فعلا إخواني الكرام تحس بأنه يوجد عندك طاقة، وحتى تنهض بشكل جيد، وتحس نفسك بإحساس ارتياح وبسهولة حتى بالحركة. هاي أول شيء. ثاني شيء من إيجابيات إنه قطع للخبز إنك تصير تشعر بلذة المنتجات الغذائية الأخرى. تصير مثل ما صار معي نفس الشيء بالنسبة للسكر. لما قطعت تناول السكر صرت أشعر بطعم الشاي الحقيقي، بطعم القهوة. فبهذا الشيء أنت تصير تحس بطعم المنتجات بشكل آخر.
فهسه نسأل سؤال: ما الحل دكتور إذا أنا ما أقدر أستطيع، يعني ما أستطيع قطع تناول الخبز نهائيا؟ إخواني الكرام، أنا تحدثت عن هذا الموضوع في حلقات سابقة. أحذرك، يجب أن لا تقطع تناول الخبز بطريقة مباشرة في أثناء بداية برنامجك لخسارة الوزن وحرق الدهون. فتحدثت عن هذا الموضوع بشكل كبير، ولكي لا نعيد هذه الأمور والأشياء ولكي لا نطول الفيديو، يمكنك متابعة أو مشاهدة فيديو أنه لا تقطع تناول الخبز في بداية برنامجك على هذا الرابط. موضح بهذا الفيديو أشياء كثيرة يمكنك مشاهدته وكتابة هذه الملاحظات. والفيديو الثاني هو كيفية تخفيف تناول الخبز بشكل تدريجي لكي ما تشعر بصعوبة قطع تناول الخبز، يمكنك أيضا مشاهدته على هذا الرابط. وإذا أنت يعني عندك يعني الخبز شيء كبير جدا وأنت ما تقدر تقطعه، فلا أنصحك بقطع الخبز حتى في برنامجك فيما بعد. يعني ما تقول دكتور فراس قطع الخبز نهائيا، يعني أنا لازم أقطع الخبز. لا، يجوز أنت عندك احتياج لأكل الخبز، يعني خلص أنت عندك شيء قناعة أنك لازم تأكل ولو رغيف واحد من الخبز، لا يوجد إشكال. هذا الرغيف ما راح يأثر علينا، تقدر أن تمشي مثلا 10 دقائق زيادة، أو يعني تتجنب أكل الخبز في المساء. ليش؟ لأن ردة الفعل السلبية للجسم على قطعك تناول هذا الرغيف سوف يكون له أثر أكبر، سيء أكبر على صحتك من تناول هذه أو هذا الرغيف من الخبز. لأن إحنا كما تعودنا في هذا البرنامج هدفنا هو خسارة الدهون وليس خسارة الصحة الجسدية والنفسية. أحبكم بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.